كنا في les contenus كما كتشوفوا في les titres ديال la vidéo. غادي نبارطاجي معكم self care و عندهم واحد le thème médical، so داكشي زوين، وغادي نعطيكم les avantages ديال كل produit وغادي نمشي نقص. انا رجعت معاكم. So هنا كاين اكثر من خمسة les produits، غادي نبارطاجيهم معاكم، تشوفوهم معايا ونعطيكم les effets ديال كل حاجه علاش خديتها. So غنبدا باول حاجه. Later. هذا الصراحة le prix ديالو convenable، abordable، زوين بزاف، و l'effet ديالو معروف وباين، ديال السيليكون، كيرطب رطب زعما، و كيدار pour les massages لتنشيط الدورة الدموية. Si انتي ان شاء الله كديري هذا، قولوا نتوما، الزيوت الطبيعية للشعر، ما كيدارش الشعر، كيدار les racines. هادي الاولى، وكديروا massage avec une façon circulaire، كتبقاو ديروا بحال هكذا، فهمتوا؟ تا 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 غير في la peau، بلا ما ماشي ضروري حتى ديروا هذا، حتى ديروا الزيت ولا السيروم. عاد تقدروا انكم تماسيو، تقدروا تماسيو sans huile هكا avec une façon successive ومنظمة وداكشي كامل. درني ظهري والله. So ندير هكا شوية باش نحاول نكون جالسة مرتاحة بحال هكا، بصح ظهري كيضرني. المهم، so هذا اول product، هذا ما كايتش 10 درهم، و l'effet ديالو زوين بزاف، عنده واحد la vigueur طالع بزاف. Product number 2، كريم ديال rétinol، collagène وال hyaluronic acid، 3% active retinol and hyaluronic acid، فيه vitamine B5 وفيه vitamine C وفيه vitamine E. هاد الفيتامين هادو ما نحتاجش نهضر عليهم اكثر من القياس، غادي تمشيو تبحثوا على chaque vitamine و l'effet ديالو على your skin، vraiment moisturizing for your skin، يعني كيرطب وكيعطي واحد ال glowy، en même temps كيأخر les rides المبكرة، وخصوصا البنات اللي البشرة ديالهم عايشة واحد la sécheresse خطيرة. So كيرطب avec une profondeur اللي هي précise وزوينة وداكشي كامل. So result هي زوينة بزاف. هادشي ما so هادشي ماشي حافظة، هادشي مجرباه. شوفوا راه واصل غير ما نقولوش حتى النص، قل من النص، مبقى فيه والو. واش نعاود ناخدو؟ غادي نعاود ناخدو، يستحق. هذا زوين، البنات اللي بغاتو سكرينيه وتمشي تاخدو من الطاغا. هذا كيجي مع هذا حتى هو sérum rétinol، vitamine C و hyaluronic acid. شفتو كيفاش كنخدم؟ كنغسل البشرة ديالي مزيان ب gel nettoyant، après ال rinçage، الغسيل، le nettoyage، كندير الكريم مزيان، عاد كندير ال sérum des points هكا enough باش يعطي واحد l'effet اللي زوين وبزاف. Voilà، نزيدو product number 4. بالنسبة لل product number 4 هي هاد سبراي هادي بالضبط، فيها ال bleu ciel، فيها ال vert، فيها le mauve، فيها ال pink، فيها كاع les couleurs. وهاد les couleurs عندهم les goûts ديالهم. فاش كنقول pink كنقول فرامبواز، فاش كنقول مثلا bleu ciel ولا vert كنمشي لداك le thème. ديال ال vanille زوين. انا بعدا حيت كيعجبوني بزاف هاد aromatiques ديال ال vanille، كيعجبني بزاف انا le thème ديال ال vanille. ال mauve je pense خزامة، يمكن خزامة. Vanille en même temps فيه داك le thème ديال كوكيز واعر كيحمق. هذا كنصحك. المهم هادشي كله اللي كنبارطاجي معاكم غير باش تشوفوا، باش تعرفوا، ماشي partage pour le partage، لا، partage باش تستافدوا، باش تعرفوا les prix ديالهم وباش كنصحكم recommander غير par expérience ديالي، فهمتوا؟ بالنسبة لهذا ال pack هذا كيمشي مجموع، هذا جاي 180 درهم بجوج، هذا ما عرفتش 50 50 50 درهم، هذا 10 دراهم 10 درهم. So غير زعما خذوه. A few moments later. هادشي كله باش تعتنيو براسكم، سمعتوني؟ ماشي ضروري ديري لي هاد السبراي هادي بالضبط، تقدري تختاري اي سبراي اللي كتعجبك بواحد le goût اللي كتعجبك. المهم خديت هذا، ما ندمتش عليه. هذا خديتو من طاغا 25 درهم، كنت نقصي عليه ديك 5 دراهم ما بغاتش. تحية ليك من هاد المنبر، قلت لها ديك 5 دراهم اللي غادي نربح معاك تحيدها ليا، هي ماشي مشكل. هاكي شفتو كي كيبان دابا ما لابس دغيا، شفتوها كي hydrater وفيه ال SPF، ماشي من دوك العكوره ولا ال baume à lèvres اللي كيكحلو اللبس من هنا مع الاعاده وداكشي، ومنها كيرطب اللبس بزاف وكيعطي couleur خفيفة زوينة بزاف. Lip balm شفتوها؟ هادي ديال blackberry. كاين بزاف les goûts: vanille، framboise، fraise، mangue، شي حاجة بحال هكا. انا اختاريت blueberry، كيحمق واعر زوين. كما قلت لكم خذوا من الطاره احسن ما تمشيو تاخذوا الكره ديال 5 دراهم. كيبانو زوينين ولكن كيكحلو، يعني فيهمش SPF، كيكحلو لك اللبس ديالك، كتولي كتباني بحال كضربي الشكوفه، بحال كتكمي، بحال كتهذا. So حافظي اختي اللبس ديالك. ديك 5 دراهم اللي تجمعي 5 دراهم اخرى هي 10 دراهم، تزيدي عاوتاني هذا تجمعي وتاخدي baume à lèvres médical 100% وبثمن اللي هو abordable ويبقى لك فهمنا، و 3 fois 1 hydratation، couleur و médical حيت فيه ال SPF. شنو بغيتي؟ 25 درهم راه هي والو. شنو اخر؟ غنعاود نبارطاجي معاكم هادو. هادو راه خديت منهم صراحة بزاف les couleurs، ال rose، وعندي هاد le vert pastel، وعندي le jaune تا هو زوين عجبني بزاف. المهم même effet، نفس الفعاليه، نفس الدور. سواء كديريه باش تقدري ديري ال self care ديالك ولا skin care ديالك، كديري هذا bien sûr هنايا باش الماء ما كيعطيش على هاد les manches، و كت easy ويزي for utilisation داكشي for applying ال programme ديالكم كامل ديال ال self care. شي حاجة زوينه، حاجة زوينه. حاجة اخرى، بلاتي نقاد ليكم هادشي باش نقدمو ليكم شي حله زوينه. هذا هو اللي متحمسة ليه بزاف، هادشي كامل هو واحد سبراي غنوريها لكم هنا واحد شويه. هذا البنات، هذا ديال la marque ديال Racine Vita، pack